سلام تعني هابلي كوراتن فتواتن تخطاتلتي مدف سابوين تايمس لمون كم تلمده نزع للسحرنا يوم حترتن اونا ونزبلنا يمزيناتات هزنا لكم مسئنا لنا نسانا مكتالكم نعدم فلما قندنا تاتم نبخم كنبل تكذا ساقيرو زنك أساقز زنابر السراويت مكلا خال تقره أمرار حب بمطلم كبيد زيتا بخال قبن فتسيمم زرزر حبريتا كهلونا يوم آب تقراي زلو فاينانساو حسرات نمفتح وشت أو حافتنا ناب حادة مأخل مأكاب بحبار موفار يدلي قبل مقتل بريزيدنت كزيوم محدار تقري ايتا اماني الاسفا قليصلو ابز قداي زرزر حبريتا نبخم كنبلينا نسدرا سواتن قدات اكالاتن زتقبره زن عدد دقاف زملكت زرزر حبريتاون كسامعكم اب اوستراليا سيدني بعد قاسي تفصمه ازيو زحزن مدقعت زملكت حبريتاون كنكافلكم هنا لايك كومنت شير سبسكرايب مقبار كيزنقعو ببزلخمو سناي صنحيت كبرلنا اب اوستراليا اب كتما سيدني بوني اب زيتا مخاله جماجم بحرم يهوداوين حونكات زيتا مخاله كبر بعل انت خبرم كلتا ولك اسبات بزخفت وحن دبتو متقعتي هصاون تزركبهم 10 سبات هوتهم من تحلف 20 شعتن دما قليل كبيدن ماخلاين مقصلت كم زبصحم تغليصلهم بوليس كتما سيدني ون بستدراجو ملكع جبر ملس زخابه انت خون كابتم متقعت فنيوم زيتا مخالو كلتا ولك اسبات اتحده هوتو انت حلف تخلعي دما كبيد مقصلتي قطيمو حكمنا وكتتلي يقبرلو كم زلو تغليصلو ابتي ازيو زحزن فصامن بركه زبول حصاونتي هوتم كحلف كم زقالن مقصلتي كم زقطمم زي تغلص انتخون منقلئت تصقم علامه اتمتقعتي انت كم زخونه كن اسك حزي نصر كم زي خونه تطريسلهم محبر من أساس رح فتران مفريتي وصيت حاسين طاولان نسدرا سواتن نقودات أكلات تقادلتي لعلي 300 شحبر دقاف كم زقبرو تقاليص أب كتما شرندا سلاسة أب سراحة حاسين ماتسينن عند طاولات وديبهم أب مسرح زركبو من أساي بشم محبرم نسدرا سواتن قودات أكلات تقادلتن ننحد حدهم حمشت شحبر دقاف كم زقبرو تقاليصلهم أب توان حجز تركيبهم نيمس كان عمل أخت زحلفو أي تعبر راس هيت وكالب محدار كتما شرندا سلاسة كم زقالصهم اتلومي بشم سدرا سواتن قدات عكلات تغيرو زل حجزن ادكوينم اب حصينه مصينن اندا طاولات وديبم زركب مناسم اب فترا سرح ادل عبي استواصو እና ገበሩ ከም ዘለው ተመመም ሕዳር አድላይ ድጋፍ ከም ዝግበረሎም ካልኦት ውን አሰሮም ክኸተሉ ይግባሉ መልእክቶም አሕሊፎም ኣለው አይ ተገብረ ማርያም አረፋይነ ፕሬዝዳንት ዘፈር ማህበር ከተማ ሽረንዳ ስላሰ በግዲኦም ከም ዝገለጹ ንስድራ ስዋትን አካል ጉዳትን አቅምና በዝፈቀዶ ክንሕገዘልና ኢልኩም ዝገበርኩም ማሕገዝ ዝመስገን ከም ዝኾን نخالوت ون مرأيا برز خفت يدحر مبعلم بتيم ممرحن أسرارحن زفقدو مسارد دما مسرحن مشاتن بوتا كم مچاچيركم يقباخولو تزاريبو ملوم أبومبر اتا محبر زخونه ايتم مروز حادقو كم زحبرم محبرم أبيك لتشحن شمانتن عمت مرت كم زي تمسرتتن لعلي سمانن شمانتن عبالات زحاقفت كوينم أبي سرح عدل فترة مسرت كيرا بناي منقست عنفت الناس سرحت أبي تركب اللوان أبالاتا بزواجتو جنزبه لومي نسسا وقنات لعلي 300 شحبر ገንዘብ حاجز انت تقبر عبي كتمانا زركبو صقوماتن سدرا سواتن اكال قداتن انت تحجز زل على حاجز فتيرو لاي زبله ات ابو امبر يخون بر بسانك زغاطم زلم ناي مسرحن مشطن حصرت نقصالي اب مسفحن سرحتي نخنطف من محدار كتما شرندا سلاسه ادلاي دغاف نخغبرلم صوعي تقريبولم ابتوان حاجز زتغبرلم سدرا سواتن قدات اكالاتن كم زغلصو اب غونخم علنا تسفاكيت قرصو بمبال ننحدحدنا 5 شحبر دقاف سلازي تقبرلنا زل على مسقانانا نقربه كالوت ون آسر زوم قدسات كسعبو يقباقولو مالأختم كم زحلف يوم ركب حزبن منقستن كتماشرن لسلاسة تقسم اب تግራይ ዘሎ ፋይናንሳዊ ሕጽረት ንምፍታሕ ውሽጣዊ ሓፍትና ናብ ሓደ ማእከል ምእካብን ብሓባር ምውፋርን የድሊ ክብል ምክትል ፕሬዝዳንት ግዚያዊ ምምሕዳር ትግራይ ኣይተ ኣማኑኤል ኣሰፋ ገሊጹ ቢሮ ፋይናንስን ምትሕብባር ሓፍትን ትግራይ ዘዳልዎ መድረኽ ምትእኻብ እቶት ይሳለጥሎም ኣብቲ መድረኽ ዝተረኸቡ ምክትል ፕሬዝዳንት ግዚያዊ ምምሕዳር ትግራይ ኣይተ ኣማኑኤል ኣሰፋ ብመሰረት ስምምዕነት ፕሪቶሪያ ናብ ንቡር ናይ ምምላስ ስራሕ ክስራሕ ዝግበኦ እኳ እንተነበረ ብኣንጻሩ ካሊእ መልክዕ ዘለዎ ጽንተት ይፍጽም
ይፈጸም له كله تقيسهم اللهم تجري نمدقاقه نمبتان بمعلمة زتمدب بجت معصو ندادي مخلكالي حساب تكالات معصو كالوت قدرت تكبرات بمفصم أبي تجري كتباو كرولاو نمفتار يسرح مهلاو وسيقو أجنزيبهم يم أبي على تجري يفصمو زلو شرحتات كتبان نمكل خال أب عرس مركوسا أدهبنا بمنكس قص زقات ومصقامات مسكار كم زدلي اتهم مقتل بريزيدنت وسيقهم تقيسهم اللهم زقات أما حسرة فاينانس زفتح أب تجري زركبو حافتات بفتحونة حقاون منقدم ناب حدا معقل بمأكاب حابراو تلبين بموصح بموفر مخانو تقيسو اللهم تساقم تساميم كاسر حتتات بمرمعيو زفتح زبالو أي تعامل تجري نمسكار أب زقبر منكس قص اللعل ربرب كجبر صاوعتهم أقربهم اللهم حلفي بيرو فاينانسن متحبار حافتن الدكتور محرت بيّن بقديم كبيده كفتة بجت بمقطعمو نتقراي بإيكونومي نموقع يسرح كمزلو بمتقاس نتساقم نمفتح زاقله اتوت زأكبالو مسرح كمز تدالو زملكتو أكال أرلاي تساتفو كجبر يلابو كبلو ترعيسهم اللهم أبت مدرخ مرار حق زيوم محدار تقراي توكلتي تكالات فاينانس كانتباتاتن آفو قبعيتاتن زتفرالي كتاماتات أمرار حنقدي ቻምበረን እናተሳተፉ ከምዝርከቡ ተገሊጹሎም أب برخاتات والدبا كبابتات الروبا أنسيا زنبرا حقوس مسفن أمينا مستتصنبرو قد موعل بريتوريا مرحوم زنبرو من عسي حيزم ناب حيل تاتحارا مريت كم ستتصنبرن دا تقلس إيركم حقوس مسفن من اللي شاقوينوز انت توقينات تجبر فانو أبلع زنبرو لزنبرا طابين وردا والقايته كبصحو زفتنا حادقا بمكلخال مسوات كفيلو بدحريو ناب سراوي تقريت حاويسم كابه تواقعي كسع مرحنات كوينو زخفلو مسواتي بفلاي دما ناب سراوي تحيزوهم زعاتو بيس سو مسوعته كفيلم يوم تمر حيل سراويت بلصقنا سراويت شعبان كفتتنا فليطم حيلو ماطناخيرم سراويت تكري كاب زاريما عد عرقاي صلمتي تدافيو تكزا انت سقر كابزين العلي مقالس برخايلن ابزي زترفيلم مس زمرحم زنبره اخادو مالتون حرايلم مسو زترفو تقادلتي اب برخاتات صلمتي توافيرو تريفيو حري وعلى بريتورا وين انت خونا حقوس مسفن ناب اخادوتات سراويت تكري كسمبر ايدلين اب مريت عدي خوينيه ملو سلام زصبه زبلكم من يحيزم ابي برخاتات الروبا انسم ارماداغان كسحزي صنيحيو وعلى بريتوريا تفصامنتو مسدنقيه بزحات كالوت عطقاتنا توسخو دارغا كفله سراويت زخون حيل زحز انتخون ورق زاريو زنبرو كحلوم جبرك خفلو مقبارن شفاتو انسسا حرستوت انتوسدون تقاتيلو اناملسم كابتي زملسلون عربن انسسا ان تقبل ابو القايت زتورسو حافتي عصاصيفو مليس ويزبخال مستم تግራይ ዝነበሩ አመራርሓ ብናይ ወርቅ ቅርሺ ይረዳዱ ከም ዝነበሩ ሙሉእ ስንቁ ባዕሉ ይኽእል ከም ዝነበረውን ተጠቂሱሎም ሓጎስ መስፍን ናይ ቀረባ መራሕቱ ሰራዊት ትግራይ ብጥበብ ስለዘይሓዝዎም ናቱ ባህሪ ዝኾነ ሽፍትነት ሲዒርዎም ምርዳእ ምስዓበየ ዳርጋ ቶክስ ብዝተሓወሶ ኣፈላላይ ናብ ዘይምለሰሉ ዕዕርዮ ዘቕፅዖ ጠርዚ ኣብፅሕዎ እዩ እቶም ንዕኡ ኣሚኖም ዕጡቃት ኮይኖም ይሕልዎ ይለኣኽዎ ዝነበሩ ተጋደልትን ድሓር ዝተሓወስዎ መልሻታት ጠሪፎም ንሱን ናይ ቀረባ መራሕቱን ዝኣከብዎ ቅርሺ ዕሪፎም ክበልዑ መብዛሕቱ ግን እንታይ ከም ዝኾነ ናብ ዘይፈልጦ ከባቢ ንኽውሰዱ ብምግባር ታሪካዊ ስሕተት ፈጺሙ እዩ ኣብ በረኻታት ጸለምቲ ኣብ ዝነበረ እዋን ብውሕዱ ሸፋቱ ደይከላኸል ይኸውን ዝብል ተስፋ ተገይሩሉ ዋላ እኳ ዝነበረ እንትኸውን ጸኒሑ ብዝገበሮ ኣዝዩ ዘሕፍር ተግባር ግን ንሰራዊት ፒፕን ብልጽግናን ንሓይልታት ሓራ መሬትን ሓይልታት ኣምሓራን ዓወት ንዓወት ገይርዎም ክብል ጋዜጠኛ ማሙየ ነጋሽ ኣብ ዘርጉ ሓበሬታ ጠቂሱሎም